رجعت لكم مع 27 diamond. ايه، صار لي هواي دا ادور ودا ادور. قبل شوي دورت لقيت 28، لان سيف طور مالتي fortune ما شنو ينطيني ثلاث حبات diamond. والله العظيم بالقرآن ما كذب. قولوا ايه، كسرت هواي، طلع لي 28. هسه عندي قد الا شوي ويصير stack، يعني 60 diamond. والقرآن كلاني. وإيه، خلصت الامتحانات، yes، يعني راح أصور بعد ومحضر لكم مفاجأة أشوفكم يا بس أطلع من الكهف وأرجع. رجعت. نسيت هذا البيت. yes، البيت هذا حصاني لقيت باعوا حصان أمين. هذا شوفوا، هذا البيت اللي عليه علامة حمراء، هذا هو. هذا الجسر ترى، وهذا البيت مال مصطفى، باو إشارة حمراء عليه، هذا هو. كل حصانات كان اكو بال Nether عصاي عليه، وبالقرآن بال Nether طلع لي ثلاثة سرج، لا ثلاثة، أربعة يمكن. هذا حصان مال مصطفى ذهب سويته، لا أنا الوحيد ال diamond. إيه، ثلاثة سرج، أربع قصدي، استغفر الله، أربع طلع لي والله العظيم. إيه، طلع لي وسويته حاليا. هسه كل واحد، بس هسه حاليا هذا مالتي، شو اسوي هسه؟ بعدين يمكن يجي 5 ايام يجي او اكثر، راح اسوي هذا ال server، واللي يريد بالحلقة القادمة، بالحلقة بعد ورا يعني شي، احط رابط مالته بالوصف. اللي ما ينطي اشتراك ما يعني بس يعني هسه ليش تتابعون؟ يعني هسه لما انا قلت علي هسه لما تتابعون ليش ما تدوسون اشتراك؟ هذا ما الاشتراك كله ما. نسيت اضم ال diamond. ايه، يعني ليش هو ضغطة تدوسه يصير like، والاشتراك سهل، ضغطة. شنو اصبعك مقطوم؟ خو اصبعك. اليوم قتل شو اسمه ال Wither، من العنوان من الاسم مبين قتل ال Wither. هسه بس شوية اجيب اخويا. اوقف، هاي قولوا شنو رايكم ببيت الجديد؟ هسه شنو رايكم ببيت الجديد؟ اللي يقول حلو خليه يكتب بهذا. هذا بيت امين اللي عليه احمر، وهذا بيت مصطفى. كتبوا وياه احلى. هسه بس اجيب اخوي وارجع لكم. رجعت لكم وهي اخويا جبته. هلا هلا، قول رحب. ايه، هاي اخويا وياي. ليش تبع لي فوق؟ شكو بالسما؟ نزل نزل راسك، يلا. طويل مني، اطول مني، حتى بالحقيقة اطول مني Minecraft. راح اضربك هسه بالسيف. ايه، هاليوم راح نقتل ال Wither Skeleton. ايه، اليوم راح نقتل ال Wither Skeleton، و yeah، خليكم مع المقطع. واللي عجب ال intro قول لي intro مالتي حلو لو لا. اللي عجبه رجع مصار شغل. ليش طفيته؟ ليش طفيته؟ لا البس بعد هاي. ايه، هسه خلينا نلبس الدروع. انت جاهز؟ هسه اجي، انت اوقف غير احسن مكان، حتى بعيد شوي عن بيتنا حتى لا نقتل. ايه، بس اظن رجعت لكم صدق، حتى تتأكدون اني صدق باعوا ال pickaxe مالتي متدمر متدمر بمعنى الكلمة صدق. هسه شو اسوي هسه اني؟ شوية سريع. على السريع، بس انتظر شوية. وخر انت، شو عندك من الاغراض مالتي؟ صدق بعد بقالي واحد بس، ما احتاج من هذا. شو اسمه؟ تجي على الصندوق، ما تدري شنو؟ شباب، هو عندي كوما diamond يتغار منه، ها؟ انت عارفة. تجي على الصندوق. اوقف، هسه اني متروس. انا ما اسوي جولة على بيت امين. لا تكشف لهم الهدية، بعدين امين يعرف، زين؟ شوفها. لا تكشف الآن حتى امين لا يعرف الهدية. أنا قاعدة. راح احط لكم رابط الحلقة مال مصطفى ورابط القناة مالته. لا تغني. انا حرامي حرامي. اطلع برا لا اضربك بالقندرة. ايش ما سويت؟ حاجي، ايش ما سويت؟ ايش اخذ؟ ايش ما اخذت؟ قول والله ما بالي. اخ، هسه شي يساعدني؟ هسه شلون عركة راح تصير؟ احنا دمرنا ضده يمكن 50 مرة بتنا، بس هالمرة دروعنا أحسن. قناة مين راح أحط لكم إياها بالوصف، رابط بالوصف، مو نفس دائما، أنا مش لو أحط رابط، راح أحط لكم رابطة بالوصف. دا تشوفون ال pickaxe مالتي؟ هاي عليه أحمر حطيت. هذا ال pickaxe مالتي، شوفوا ايش قد تعبان، ايش قد تعبان. نزلت كوما برامج وهذول حتى اسوي intro، وهذا مال حط الاحمر، و يعني شي خلصت، بس بقالي الصفحة الرئيسية اسوي. راح اسوي لي يمكن راح اسوي يعني يمكن اليوم. شباب، ترى هذا اخوي امين يصورون، تقولون شنو هذا الصوت؟ صدق انا جبت هاي 3. يا ليل، بعد انا انام. انا انا طلع عندي 4 روسات، ما احتاج واحد. ساعة مالتي. انا عندي واحد ما احتاجه. نعم، حتى انا انام. شوية هو لحد 15، شوية هو لحد 15، بعد ما يقبل اصور، بس شوية اوقف المقطع وارجع. رجعت، بس اخوي شوية طلع، هسه يرجع شوية، يعني الشبكة خربت. هسه اروح. مصطفى، شوف وين علامتي وتعال، زين؟ روح بوسط الغابة. إيه، صدق هسه يرجع. شوية وارجع لكم. هسه راح يجي، بس خلي شوية خوش مكان. شبكة رجعت لي، شبكة راحت مني. يمكن اليوم وحدي راح اقتله. اي وحدي. شو اسوي هسه؟ احصل يعني كم مكان حتى لي يعني مو يقتلني بثانية واحدة محبوس، يعني شوية يعني اقدر اضربه وهو محبوس. بس بي شلون؟ يمكن غبيت، صرت غبي، مو غبيت من المدرسة. زين نجحت واني بمرة واحدة ما شو اسمه؟ ليش جايبة لي 3؟ هو 4 يحتاج. شوي خلي افتح هذا هسه، راح اجيبه وارجع لكم. مطحطح. رجعت هسه، وقت اللحظة. 1، 2، 3. أبغى أحس طلع هذا التحديث ما يصير. ما يعني الحلقة كلها كذب. إيه، أني كذب قلت أنا عارف ما أبي wither skeleton. أقول لكم أني ما أبي wither skeleton. نسيت يا زمان. اذا اردتوا اسوي تكملة على قتله. هسه اذا وقف الفيديو، التكملة راح اسويها. زين، 15 واوقفه لحد 15، بعدين التكملة مالته، يعني ايش قد ما ياخذ. ايش بيه؟ بدأ يصير. وقف وقف. هيجي هو تشفى الناس بال axe وهذا. وقف من جوا، مفتوح. هاي خوش معلومة. ايه، بعد برا خلينا نسوي منه اوقف شوي ابعد. خايف اول ما يطير يطلع البيت مصطفى. اول هنا يا بيت مصطفى، بس خوش بعد. لا لا، هذا أول وحدة، ثاني وحدة، ثالث وحدة. شنو؟ ليش بدي يصير؟ ها، تذكرت ليش. قليت واحد، اثنين، ثلاثة. Yes، وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ وين وينك؟ جبل. هسه يجي يساعدني. يا الله، لازم تستعمل البيت، هو الاستعمارات أكثر. من بيتك. ساعد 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 ساعدني. هسه واحد كسران. اكل اكل اكل. يلا يلا دك، ساعدني مصطفى. زين، قريب من بيتك، فوقك يمكن. انضربت. بس أنا دا أنضرب يا أنت، ليش تكذب؟ بس والله مرة أنا مرة أنت، شنو بالسرعة؟ إيه صوت قوي هذا. بعد ما عنده ضربة، ما بصراحة فتاني بعد ما عندي أكل. ضربة واحدة ما متت. آه يا زمان، شوية وارجع لكم لحد ما اخذ اغراضي. يلا، انا هسه مفكرة حتى بس اخذ اغراضي. انا شغال بعد اخذ يمين. بعد ما تقتلني بضربة واحدة مثل قبل.